المتحف القومي للحضارة المصرية، معروف برضو بال NMEC أو National Museum of Egyptian Civilization. متحف الحضارة يعتبر أول متحف في مصر والعالم العربي اللي بيقدم نظرة شاملة على تاريخ مصر من ما قبل التاريخ لحد عصرنا النهاردة، وبيعتبر مصدر بحث مهم جدا لكل من الزائرين والطلاب والأجانب. فيلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ واهلا بيكم في قناة حمزة محمد تي في. والنهارده معانا فلوج مهم جدا في متحف الحضارة في القاهرة. فيلا بينا. اول ما بتخش بيبقى فيه شباك تذاكر، وبعد ما بتحجز تذكرتك بتخش من الباب اللي جنبه. خلاص جبنا التذكرة، بنروح بقى نخش من الباب الرئيسي اللي موجود قدام خالص. بعد ما دخلت اول حاجة لفتت انتباهي هو الماكيت الجميل جدا اللي بيوريك شكل مبسط ومصغر للمكان كله، كان معمول بعناية شديدة. المهم في طرق طويلة كده قدامك بتمشيها لحد الاخر، وكده انت تبقى جوه المتحف. المتحف موجود في وسط مدينة الفسطاط في عاصمة القاهرة. تمن التذكرة للطالب المصري 30 جنيه، وتمن التذكرة للبالغين 60 جنيه، واكتر من كده للعرب والاجانب. تعالوا بقى نتكلم على تاريخ المتحف. سنة 1982 أعلنت منظمة اليونسكو بناء على طلب الحكومة المصرية بحملة لإنشاء متحف النوبة في أسوان ومتحف الحضارة الجديد اللي احنا فيه النهاردة في القاهرة. وفعلا سنة 2002 اتحط حجر الأساس، وسنة 2017 انتهوا من بناء المتحف واتفتحت أول زيارة للمتحف عام 2017. بيعرض المتحف قطع وآثار مميزة جدا تساعد أي حد يفهم الحضارة المصرية القديمة من أول ما قبل التاريخ لحد الفرعوني واليوناني الروماني القبطي والإسلامي ولحد عصرنا الحديث. تعالوا أخدكم الأول خالص. فاكرين الطرق الطويلة اللي قلتلكم عليها؟ آخرها البوابات ديت، فبنخش منها. أول ما بنخش بنلاقي زي تايم لاين كده عليه تسلسل زمني لتاريخ مصر كله. وبعد ما بنعديه بنبقى كده دخلنا الساحة الكبيرة بتاعة المتحف نفسه. لما تخش أول حاجة على يمينك أواني وصواني فخار من مختلف الأماكن والخامات والعصور. أكتر حاجة مميزة هنا في المكان إن كل حاجة بيكتب لك عليها بالظبط هي إيه وسنة كام واتعملت فين وبتاعت مين. بعدها على طول هتلاقي كسوة الكعبة بتاعت جمال عبد الناصر اللي اتعملت سنة 1977، وقدامها على طول الحامل بتاع الكعبة اللي هي اتنقلت عليه. بعد كده لو كملت ماشي شوية هتلاقي تماثيل للملك فؤاد ومحمد علي باشا والخديوي اسماعيل وكمان طلعت حرب. ده منبر جامع ابو بكر بن مزهر في العصر المملوكي. وعندنا هنا بعض الفخار، ونخش كده بقى هنا على التاريخ القبطي، وعندنا هنا صناديق التوراة ملفوفة في أصفار. فينا موكب الموميات وده حاجة تانية. وبعدين عندنا هنا بقى دخلنا على العصر الإسلامي، وزي ما انتم شايفين في بعض هنا كمان من العملات الإسلامية. زي ما انتم شايفين بيستعرضوا كل حاجة. وهنا دخلنا على الحملة الصليبية وبيتكلم فيها عن كل حاجة والفن القبطي. بعد كده نرجع شوية بالزمن زي ما انتم شايفين للتاريخ الروماني. هتفضل بترجع بالزمن لحد ما توصل للآثار والممتلكات الفرعونية، وتفضل تمشي بقى وسط التماثيل وكل الحاجات والممتلكات والأشياء اللي خاصة بالعصر الفرعوني، وهي كانت أفضل حاجة في تقديري الشخصي موجودة في المتحف. وهنا بقى نخش على العصر الأقدم والأقدم كمان، أيام ما كانت كل حاجة بالصخور.
حاجه من الحاجات اللي انا لاحظتها في الحته ديت ان هم عاملين اماكن جوه الازاز عشان تناسب حجم كل صخره، والصراحه كانت معموله بعنايه شديده. وبكده تقريبا يبقى ملخص لكل حاجة موجودة في متحف واحد في الصالة الواحدة ديت. هاخدكم بعد كده للصالة التانية اللي فيها حاجات أحدث من كده في العصر الحديث الأكتر من كده. بالمناسبة في تحت هنا بيوريك المومياوات الملكية، للأسف ممنوع التصوير فيها ولكن حبيت أوريكم مكانها. ويلا بينا نروح على الصالة اللي بعد كده. الصالة اللي بعد كده بتحتاج ان انت تخرج بره البوابة، فلازم يكون معاك التذكرة بتاعتك. اول ما بتخرج بتبتدي ان انت تخش للصالة التانية من هنا اهو، فيلا بينا. وبكده هنبقى دخلنا الصالة التانية. تركيز الصالة التانية على الحاجات الإسلامية بشكل كبير. على الرغم من تركيز الصالة ديت على الفترة الإسلامية الحديثة بشكل كبير، إلا إن تركيزها الأكبر على الفترة بتاعت المماليك والعثمانيين اللي امتدت من القرن ال15 لحد القرن ال18. أول حاجة هنا هي استعراض لأي لبس أو رداء عثماني، وبعدها على طول اي معدات كانوا بيستخدموها من لبس او سجاد او خامات او حتى الساعات والادوات اليومية العادية. بعد كده على طول بنشوف بوسترات ولوح جميلة جدا وكبيرة جدا للفترة الزمنية ديت. وبكده هنبقى خلصنا الصالة الأخيرة. حابب أعرف رأيكم في متحف الحضارة في القاهرة. ايه نظامكم في الفيديو دوت والرحلة الطويلة ديت؟ عجبتكم ولا ما عجبتكوش؟ لو رحت المكان حابب اعرف رأيك فيه، ولو ما رحتوش هل ناوي تروح مكان زي دوت؟ طبعا مستني كل الآراء ديت تشاركوها معايا في الكومنتس. ما تنساش تعمل لايك، سبسكرايب، تفولو على انستجرام، فيسبوك، تويتر عشان ما يفوتكوش اي جديد من فلوجات ودوكيومنتريز وحاجات كتير جدا. وهستناكم فيديو جديد وحاجات تانية كتير. شكرا وسلام.